ندم، هل هو صوت فرص الماضي الضايعة أم صوت الإمكانات يلي مدفونة جواتنا؟ إمتى بيتشكل فينا الإحساس إنه ما عشنا حياتنا؟ وكيف فينا نتعامل مع الحنين أو الألم يلي بيتركوا فينا هيدا الشعور أنا ما عشت حياتي؟ كل الأجوبة بلا قيود، تابعوني.